الذي لا إله إلا هو المتوحد بالجمال بكمال الجمال تعظيما وتقديرا المتفرد بتصريف الأحوال على التفسير والإجمال تقديرا وتدبيرا المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين ذكرا وصدق رسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا الذي أرسله الله إلى الإنس والجن بشيرا ونظيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صدق الله الحق العظيم الذي نزل القرآن الكريم من شهر رمضان هدى وتذكيرا صدق الله الحق العظيم الذي سن الدين وشرع ونور النور وشاشا ولا إله إلا هو جعل السماء سقفا بدون أمن أمر رفع والأرض بساطا وضع صدق الله العظيم الذي دبر الدهور وقدر المقدور وصرف الأمور وعلم موارد الصدور وأنزل القرآن هدى ونور صدق الله العظيم الذي عذب رتبا وألا فامتنع وصل كل شيء لعظمته وقدع صدق الله الحق التواب الغفور الوهاب الذي قدر لعظمته الرقاب ولا نقل كرسيته الشدائد السلاب يسبح بحمده الرب والساب رب الأرباب ومنزل الكتاب وهادم الأحزاب ومسبب الأسباب لا إله إلا هو عليه توكلنا وإليه المآب صدق الله الحق الواحد القهار لا mina bɛ fɔ ala kosɔn quoi صدق الله الحق الواحد القهار العظيم ذي الجلال والإكرام والعظمة والإنعام الكريم الذي من بكنفه على من شاء من عباده القيوم الذي لا يغفل ولا ينام إلهنا تفضلت فأمت أفضالك إلهنا غفرت فتكامل إحسانك جل جلالك تعاليت في دلوك وتقربت في ألوك أنت الأول والآخر والظاهر والباطن أنت الواحد الأحد الفرد الصمد لك قد من سجد وزل من وجد إلهنا كيف يناجيك في الصلوات من يعصيك في الخلوات لولاه الملك وكيف يدعوك للحاجات من ينساك عند الشهوات لولا فضلك إلهنا من إليه نقصد وأنت وحدك المقصود وإلى من نتوجه وأنت وحدك الموجود ومن ذا الذي يؤتي وأنت صاحب الجود ومن ذا الذي نسأل وأنت رب المعدود اللهم قد جئناك بجمعنا المتوسلين وببابك لا وعلى آدابك سائلين فلا تطردنا خائبين واغفر لنا ذنوبنا أجمعين واقبل عذرنا واجعل سعينا مشكورا وعملنا مغفورا وآتك ركابنا ووالدينا والمسلمين أجمعين من النار اللهم اجعل لنا الموت خير غائب ننتظره والفضل خير بيت الذي نؤمره وجعلنا بعده خيرا لنا من برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنزل علينا
وآتنا في قبورنا النور والبراءة والسرور وأجزنا بالإحسان إحسانا وعن السيئات غفرانا. اللهم اجعلنا في هذا القرآن مصدقين وفيما عندك إلى أنا راغبين ولرحمتك يا مولانا طالبين وعن السيئات هاذبين ومن المحرمات بعيدين ومن عقابك خائبين. واشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والأبرار والصالحين. ولكن سو مسير مدينة مسو مدينة الجنة مسو لكاين توكي مسو أمومين. سيد لا إله إلا الله أمبلي والله نيجا وفكر لا والله. no anguno atika ba wala ngo mbi muso mai Mariama tu kai sai na Mariama tu kai isa ba so tu kai ni kai na plan ni kuma plan ko na koroli wala funa muso le tembe wala mais muso langa munuti le premier wulu tu kai mais abita muso mai ala bi ni mandiama hal na khabaya wala. وببابك لائذين فلا تطردنا خائبين واشرنا جنوبنا أجمعين أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء آذاننا وذهاب غمومنا وهمومنا وسائقنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجعل القرآن لقلوبنا ضياء والأذهابنا جلاء ولجلوبنا مميهصا وعن النار لنا مخلصا وبالقبر لنا مؤنسا وعلى الصراط مرشدا وإلى الجنة دليلا. الله أباك مسيكوك أكاين مبناني بسولا. اللهم اجعلنا في هذا القرآن الذين هم عمرك وخاصتك يا رب العالمين واجعلنا ممن يحل حلالا ويحرم حراما ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابهه ويتلوه حق تلاوته على الوجه الذي يرضيك عنا مع الغذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا غائبا إلا غددته ولا غيرانا إلا دللته ولا داعيا إلا أتيته. اللهم لا بيتا من المسلمين إلا رحمته ولا عدوا للإسلام إلا خذلته ولا عدوا ليحيى إلا خذلته ولا عدوا لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم إلا خذلته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لخرد ولنا فيها صلاح إلا أنت ما على قضائها. اللهم اجعل اجتماعنا في هذا النهار المبارك اجتماعا مرسوما وتفرقنا تفرقا معصوما ولا تجعل فينا شقيا ولا معروما ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخاف بك ولا يرحمنا. اللهم خذ أعداءنا وعبد أولادنا وعبد نساءنا وعبد كل مسلم في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. غفرانك غفرانك لا إله إلا أنت لا إله إلا الله ذو الملك والقوة والجبروت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.